اللجنة من الاول حتى ثانية، ولكن ما اقتنعش السيد الرئيس، لانه تنهضروا على مشاريع اقتصادية. حنا اللي مشاريع اقتصادية تنشوفوا حتى اللي غتشغلنا هي العامله، ما تنقولوش بانه lotissement ما غتشغلناش فيه العامله، ولكن حنايا ملي كنشوفوا الصناعة ونشوفوا السياحة ونشوفوا الاقتصاد كنهضروا على الاقتصاد عامه، ولكن هذا احدى الطريق هي مصلحة خاصة. والسيد الوالي تنكررها عاوتاني دائما في اللقاءات ديالو تيقول لمدير l'agence urbaine خاصك تطبق القانون. حنا بغينا باش تشتغل المحضر لانه خاص يطبق القانون، الا ما كانت في ال plan d'aménagement غادي نصوتوا عليها بيدينا بجوج، وإلا ما كانش في ال plan d'aménagement انا غادي كنرفض الرفض التام على الطريقة اللي هي مشات احدى الطريق. وشكرا.